السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا يا سيدي. لتدخلن المسجد الحرام إن آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. جميل ما شاء الله ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. ما هذا الجمال يا شيخ ما شاء الله. بالهدى بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن
والذين معه تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا
سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم جميل ما شاء الله وعد صوتك الله ما شاء الله ما شاء الله ايوه ما شاء الله لا والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش رحلة
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف